السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي ندير واحد لاكلاص. هذا تقدر توجدوه في البيت ديالكم الوليدات ديالكم. بالنسبه للاكلاص فهو كيبغي بزاف ديال العناصر. المهم كتكون كلها هي من القشده ومن الحليب المحلى المركز. ان شاء الله غادي نبداو باللاكلاص. في البدايه غادي نبداو بالمقادير ديال اللاكلاص الاول، لانني غادي ندير لاكلاص ومن بعد غنضيف له الفواكه. غادي نبداو باللاكلاص هو الاول. غادي نحتاجو جوج كيسان. هاد الكيسان واحد ديال القشده الطريه وواحد ديال كريم شانتي غبره، يعني هي نيت قشده ولكن غبره، يعني جوج كيسان نفس العبار. عندنا كاس ديال الحليب المحلى المركز، وعاد عندنا كاس حليب بارد. يعني اي حاجه بغيتي ديروها في لاكلاص خصها تكون بارده مكلاصيه مزيان باش ينجح ان شاء الله. عندنا كاس ديال الماء نفس القياس، كاس ماء بارد، وعندي نص كاس ديال السكر، لان جميع العناصر حلوه كنديروا غير نص كاس ديال السكر ولا فاني. غادي نبداو على بركه الله. هذا الخليط كله بالنسبه للديسير، اي ديسير عندكم. انا عندي البنان والفريز، وكلهم خصهم يكونوا مكونجلين، يكونوا في الثلاجه باردين. وغادي نضيفوا ليهم دانون فاني. من بعد عاد غادي نخدم الديسير. دابا غادي نبداو ان شاء الله بالمكونات ديال الثلاجه. في البدايه غادي نبداو ان شاء الله بكريم شانتي. غادي نضرب كلشي في الخلاط ونرجع نصايب لكم الديسير. غادي نبداو هكا بحليب المحلى المركز. كلشي غادي نضربو في الخلاط. المهم هاد العناصر كلها خصها تكون بارده، ما تكونش سخونه. هذا كاس ديال الحليب بارد. عندي هنا الكريم، عندي الحليب، عندي هنا كريم شانتي، وعندي هنا السكر ولا فاني اللي غادي ندير. عندي لا فاني وعندي السكر. بالنسبه للماء البارد هو باش غادي نخلط هاد العناصر كلها. المهم ان كلشي العناصر تكون بارده. الخليط اللي صايبت هو هذا، قسمته على جوج. يمكنكم تحتفظوا به غير هكا مده تقريبا 8 سوايع تقريبا، عاد كيجمع راسو وتستعملوه بوحدو. ولكن الا بغيتو تضيفوا للديسير كيكون عندكم هكذا البنان، 4 ديال البنانات هادو مكلاصيين. غادي انا قسمت هكذا على جوج باش كل واحد غادي ندير معاه ديسير. غادي نبداو ان شاء الله. غادي نبدا بالبنان هو الاول. غادي كل هذاك النص غادي ندير معاه البنان، وغادي نضيف له معلقه ديال القشده الطريه ومعلقه ديال البنان ديال الدانون. غادي نضيف معلقه ديال دانون فاني، غير معلقه واحده، وغنضيف معلقه ديال كريم شانتي رطبه طازجه. ومن بعد غادي نطحن. هاد الكريم شانتي خصها تكون مكلاصيه مزيان، كما قلت لكم كلشي كيخص يكون مكلاصي. ونطحن ونتلاقاو ان شاء الله. كنكبو هذاك الخليط اللي طحناه واحد العلب بحال هكا ديال البلاستيك. هانتوما كتشوفوا ديال الفريز كيفاش جا ثقيل ومزيان. هانتوما ديال البنان كيفاش جا. المهم انا كنقول لكم العناصر كلها تكون بارده. غادي نغطيوه وغادي نخليوه في الكونجيلاتور واحد المده ديال 3 سوايع، اولا ممكن كاع تصايبوه في الليل وتخليوه حتى الصباح وتستعملوه. الاطفال دابا عزيز عليهم الثلاجات، يمكن توجدوها في البيت ديالكم. اي نوع ديال الديسير كان عندكم يمكن ديروا من خاطر الديسير اللي كيكون فيه الماء فقط. هاد البنان والفريز وعندكم المانك. ونتلاقى بكم ان شاء الله في شي ديسير واحد اخر.